ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا. انا عارفه ان انا بتاخر عليكم كتير كالعاده، بس اوعدكم ان شاء الله مش هتاخر عليكم. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه السنه الجديده، وسنه سعيده عليكم يا رب، وتحققوا فيها كل اللي بتتمنوه. النهارده ان شاء الله هعمل لكم وصفه حلوه حلوه جدا للبرد والسعال، عشان في ناس غاليين طلبوها مني، وطبعا كلكم غاليين عليا، واحب اعمل لكم كل حاجه بتحبوها وكل حاجه بتطلبوها مني، ويا رب تكون بتعجبكم. النهارده ان شاء الله هعمل لكم وصفه حلوه جدا للبرد وللسعال وكده، وملينه لعضلات الشعب الهوائيه. وان شاء الله ان شاء الله هتعجبكم، هتستفيدوا منها قوي، ومفيده جدا طبعا للكبار والصغيرين حتى لاطفالكم. وهعمل لكم يعني ان هم ان شاء الله الاطفال تقدر تتقبلها وتشربها. يلا نبدأ بقى مع بعض. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. اول حاجة معايا في الوصفة الحلوة دي، وزي ما تعودنا الوصفات كلها من البيت، ومش هتشتري حاجة من بره، ومفيش حاجة هتكلفك حاجة. وصدقيني يعني الوصفة اللي بعملها دي، اول حاجة معايا الزنجبيل. مفيدة جدا، وكتير من دواء الكحة والحاجات دي بتتكون من الحاجات الطبيعية، وبيتعمل من الحاجات الطبيعية. بس بتكون الحاجات اللي موجودة عندك في البيت الطبيعية مفيدة جدا جدا، واحنا عندنا كنز وما بنبقى ايه، مش عارفين قيمته. الزنجبيل ده كنز فعلا في البيت لكل حاجة. ومعالج جدا للسعال، لان بيحتوي على مضادات اكسده، مضادات للالتهابات. والجنزبيل ده يا جماعه بيساعد في استرخاء وتهدئه عضلات الشعب الهوائيه، حلو جدا جدا بالنسبه للكحه والسعال والحالات المزمنه. فعلا بيعالج الالتهابات، عشان المضادات اللي فيه مضادات للميكروبات. يبقى قلنا اول حاجه معانا الزنجبيل مهم زي ما اتفقنا. حاجة تانية بقى موجودة عندي في البيت، الليمون. الليمون مضاد للأكسدة، الليمون حاجة كويسة جدا. هقطع الليمونة بتاعتي شرايح. هقطع الليمونة بتاعتي، ليمونة بقشرها زي ما اتفقنا، الليمونة بقشرها. الليمونة بتقتل الميكروبات، وبرضو بتساعد مع الزنجبيل. في ناس هتقولي ان معدتها، في ناس عندها ارتجاع مريء، في ناس عندها التهابات في المعدة، في ناس بتتحسس من الليمون وبتتعب من الليمون. طيب تمام. انا بقى عملت حسابي في كده، الناس اللي بتتعب من الليمون وكده هنعمل ايه وهنضيف ايه. تالت حاجة احنا قلنا علشان المعدة، وعشان محدش يقول الليمون وبتحسس منه، اليانسون. اليانسون طبعا عارفين انه مهدئ للمعدة، وكمان مهدئ للكحة. يعني انا جبت لك حاجة علشان محدش يشتكي من معدته او كلام من ده. اليانسون بيقضي على البكتيريا. اليانسون بيقضي على يعتبر مضاد للبكتيريا والفطريات، وبيهدئ برضو الكحة. ولان اليانسون بيبقى فيه زيوت طيارة زي ما احنا عارفين، اللي بتقضي على انواع البكتيريا باكملها. واليانسون مهم جدا. الوصفة دي برضو مهدئة للمعدة، وفي حالات الامساك لو في حد عنده امساك او كلام من ده، ملين جدا ومنظف للقولون. يعني مفيد للقصبة الهوائية، اللي بيعمل ارتخاء لعضلات القصبة الهوائية، ومفيد للقولون، ومفيد للمعدة. ملين للمعدة في حالات الإمساك. يعني مفيد جدا، حاجة مفيدة لكل، في حاجات كتير قوي في الجسم، وحاجات طبيعية موجودة عندي في البيت، لا مكلفة ولا كده. طبعا الليمون موجود، اليانسون موجود، الزنجبيل موجود. حاجات كلها موجودة مفيدة، بنستفيد منها، كنز عندنا في البيت واحنا مش عارفين فوائده. والحالات الكحة وحالات السعال وحالات الربو والحالات المزمنة جدا، استمر. اشرب 3 مرات في اليوم، 4 مرات.
في ناس كمان ما بتحبش ان هي تشربها كده، ممكن كمان تضيف له الشاي الاحمر بتاعنا. لو حابب بعد الاكل علشان كملين للمعده تشرب، بتضيف عليه الشاي عادي، ينضاف عليه الشاي. الشاي برضو بيعلم القيمه الغذائيه. بالنسبه للوصفه بتاعتنا بعد الاكل لو ضفت معلقه شاي وشربته هيفيدك جدا جدا لو في حالات امساك وكده، وكمان للكحه وحالات التهابات القصبة الهوائية. يعني مفيد، استفدت منه من كل الجهات. بعد كده هاخد الوصفة بتاعتي دي، هعمل فيها ايه؟ هغليها، هحطها على النار. الليمون زي ما اتفقنا بقشره هحطها على النار تغلي. هغليها وهرجع معاكم تاني، وهصفيها وارجع معاكم تاني. عملتها يا جماعة، غلت معايا وصفتها. وادي الوصفة بتاعتي زي ما احنا قلنا: الزنجبيل والليمون بقشره، والزنجبيل والليمون واليانسون. ماشي، اتفقنا مع بعض تمام كده؟ تمام. ايه بقى الحاجة اللي هضيفها معايا علشان طبعا فوائدها هتكون اكتر، وكمان تتقبل الطعم، وبرضو مهدئ للكحة ومهدئ للسعال ومهدئ للمعدة، علشان برضو الليمون، قلت عشان الناس اللي بتتعب من الليمون. وحاجة بقى وصانا عليها رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم: العسل النحل. العسل النحل، احليها بعسل النحل. فوائد الوصفة دي بالنسبة للسعال فظيعة والله، جدا جدا، جربوها وان شاء الله باذن الله هتدعولي عليها. حاجة حلوة قوي قوي، مهدئة جدا جدا للكحة. لو استمريت عليها يومين او 3 ان شاء الله الالتهاب بيروح جدا، الالتهاب اللي في الزور او في الحلق والشعب وعضلات الشعب الهوائية، ارتخاء جميل جدا ليها للوصفة، وكمان للمعدة، وكمان لحالات الإمساك. طبعا ومنظف كمان في حالات الربو وكده، منظف للشعب الهوائية وللقصبات الهوائية، مفيدة جدا. وبالنسبة للناس اللي بتدخن وطبعا بيكون صدرها تعبها من التدخين وكده، يا ريت لو تشرب بعد الاكل المشروب ده، وممكن تضيف له كمان الشاي. طبعا طبعا اخويا الغالي طبعا ابن الوطن طلب مني الوصفة بتاعت السعال، ربنا يشفيه يا رب ويعافيه. الوصفة دي مفيدة جدا جدا يا جماعة، وإن شاء الله هتفيدكم بالنسبة للمعدة، وبالنسبة للصدر، للشعب الهوائية، بالنسبة للحلق، بالنسبة لحالات الإمساك. منظفة جدا جدا لكل حاجة. وبالنسبة للناس اللي بتدخن، ولو انت مش بتستغنى عن الشاي او كده، ممكن بتضيف لها معلقة شاي وبتتشرب بعد الأكل. وبالنسبة لحالات الإمساك والناس بتبقى مش قادرة تستغنى عن الشاي، واحنا عارفين ان الشاي بيعمل إمساك، برضو ممكن تشربها وتضيف لها الشاي بعد الأكل عادي. وصفة هايلة هايلة هايلة. لو بتتفرج معايا الفيديو لحد الوقت ده، يا ريت اشتراك ولايك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويا ريت تشيروا الفيديو وتقولي لي بقى رأيكم في الكومنتات الحلوة اللي بحبها منكم طبعا، وانا بحبكم جدا جدا في الله. ويا رب الوصفة بتاعتي تعجبكم وتنفعكم، وان شاء الله بإذن الله اعمل لكم حاجات حلوة جدا تفيدكم. بحبكم في الله. باي باي.